السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في القناه ديال صلاح الدين الدياجي. جيتكم بهاد الهواوي هادي فيها مشكل ديال الصونيط كما تلاحظوا معايا الاخوان. هانتوما الصونيط ما خدامش فيها، هادي فيها مشكل ديال هاد الصمطه هادي. هاد الصمطه هادي راه فيها شي مسار مقطع منها كما تلاحظوا معايا الاخوان. هادي راه مفقوده، راه كاين اللي يلقاها تكون عنده فلافيراي، كاين اللي ما يلقاهاش عنده فلافيراي. المشكل ديال الصونيط ان شاء الله باذن الله كما تلاحظوا معايا الاخوان. حنا عبرنا تنحطو هكا وتنجيو لهنايا بحال هكا وتنقبطو الميتريكس ديالنا الاخوان كما تلاحظوا معايا. وتنتبعوا درسه بدرسه الاخوان، درسه بدرسه بحال دابا هكا هي تتصوني وتنتموا تابعينها بوحده بوحده. هنا هي عندنا قاطعه من هنايا كما تلاحظوا معايا الاخوان. تنتبعوا درسه بدرسه الاخوان. باش ما نطولش عليكم الفيديو الاخوان، عندنا المسار هو هذا، ها هو هنايا بحال اللي مقطع بحال هاد الطريسه هادي. عندنا هنايا راه بحال اللي معوجه، عندنا هنا المشكل، عندنا عوجه هنايا كما تلاحظوا معايا الاخوان. المسار اللي عندنا هو هذا مقطع. هو ما تيضربش هنا كما تلاحظوا معايا الاخوان. تنحسبوا المسار اللي عندنا واكل فيها العصا، تنحسبوا شحال من سنه. هنايا عندنا المشكل هو هذا. تنجيبوا خيط ديال لي زياس كما تلاحظوا معايا الاخوان، خيط ديال لي زياس نشوفوا المسار ديالنا. كما تلاحظوا معايا الاخوان، ها نتوما حنا درنا المسار هنايا ان شاء الله باذن الله، وغادي نحطوها ان شاء الله باش نسيوها. ها الباب ديالنا خدام كما تلاحظوا معايا الاخوان. ها المسار ديالنا بحال المشكل الا ما لقيناش هذا المشكل هذه ديال هاد السنطه هذه. هاد السنطه هذه راه تكون مفقوده، كاين اللي تكون عنده فلافيراي، كاين اللي ما تكونش عنده. انا ما عنديش فلافيراي، عبرت هاد السميطه هذه لقيت المسار ديالها مقطع بحال اللي ما دايزوش الضوء ديال الصونيط. دوزت لها خويط، ها هي مزيانه كما تلاحظوا معايا الاخوان. هي مزيان.
وتنتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع باذن الله. وما تنساوش الدعم ديالنا ان شاء الله باذن الله، باش ان شاء الله نلقاو لكم ديما الجديد مع صلاح الدين الدياج.